السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وكامل في احسن الاحوال. كما عودناكم ديما نجيب لكم جديد في العروض العقارية. اليوم جبنا لكم عرض بيع منزل في حي بهلولي العلمة ولاية سطيف، بالضبط توال العمارات التساهمي الجديد. شفتوا مستشفى الجديد تاع العلمة، وكاين عمارات العبابسة مقابلينهم. الدار هذه وراء عمارات العبابسة بالضبط، قريب المستشفى الجديد تاع العلمة، قريب المحور الدوران تاع شرق غرب، مدخل العلمة شرق غرب، ستاربكس، يعني جميع المرافق قريبة لهذا المنزل. هو قريب المستشفى الجديد تاع العلمة. هذا المنزل فيه مساحة تاع 74 متر مربع، عنده واجهتين كما نعت لكم من الخارج، فيه تدفئة مركزية، فيه الكهرباء، الماء، الغاز، يعني كل المتطلبات متوفرة فيه. خدمة تاعو خدمة يعني عصرية، خدمة ما شاء الله. بالنسبة للوثائق، الوثائق تاعهم صافيين، عقد رسمي ودفتر عقاري، عقد رسمي دفتر عقاري. الكتابة طبعا راح تكون عند الموثق. هذا المنزل فيه طابق أرضي، زوج كراجات، كاين طابق أول وطابق ثاني، والطابق الثالث suite، الطابق الثالث والأخير جاي فيه suite. مخدوم خدمة ما شاء الله، خدمة عصرية من الواجهة حتى للسطح. كما شفتوا الواجهة مغلفة كامل بالحجارة، النوعية تاعها الممتازة، يعني نوعية رفيعة، مخدوم خدمة عصرية ما شاء الله. قلت لكم الطابق الأرضي زوج كراجات. الطابق الأول هذا اللي راكم تشوفوا فيه، فيه مطبخ كبير مفتوح وصالة استقبال وحمام وتواليت. هنا مدايرين espace jour والفوق مدايرين espace nuit. هنا صالة استقبال، المطبخ، الفوق غرف النوم. كما شفتوا معايا يعني شوفوا المطبخ يعني مجهز بالكامل، خدمة تاعو ما شاء الله، صناعة ألمانية، يعني الله يبارك ما شاء الله، يعني الله يبارك كلش. اي حاجة يعني تلقاوها في الدار هذه مخدومة خدمة مليحة، يعني حوايج تاع l'importation، مثلا ال faïence و dalle de sol تاع l'Espagne، يعني خدم خدمة يعني ما شاء الله. هنا كاين loggia صغيرة للتهويه طبعا، بما انه المطبخ هنا منين يتنفس المطبخ تاعكم. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، يعني تكذبوا لكن هذه راهي 74 متر. يعني عرف كيفاش يستغل المساحات، عرف كيفاش يستغل هذا 74 متر، خرج لنا منها يعني منزل ولا اروع. يعني au lieu باش تشري شقه في ترقيه عقارية ب 25 100 و2 ملاير و500 حتى ل 3 ملاير، هذا المنزل راهو جد مناسب. عندك الكراجات تاعك، عندك الطابق الاول، عندك الطابق الثاني، يعني حرية تامة. وما سمونا فيها الدار هذه، عطاونا 3 ملاير سنتيم، عطاوه 3 ملاير سنتيم، ومولاها طلب فيها 3 ملاير و500، 3 ملاير و500 مليون سنتيم. تدي منزل عصري بالكراجات، بالخدمة تاعو العصرية الحديثة، يعني مخدوم، يعني مخدوم مخدوم، يقول لكم مخدوم على الشعرة، يعني مخدوم على الشعرة. بالنسبة للابواب والنوافذ هذو تاع ال toilette وال douche، شفتوا يطبقوا باش يربح المساحة، دار باب صغير يطبق يربح به مساحة. هنايا كاينه toilette électrique. كيفاش toilette électrique؟ شفتوا هذيك العلبة اللي معلقه في الحيط، هذيك تضغطوا غير على الازرار تخدم كلش وحدها، راح ما تمس والو بيدك، يعني بالزر تنظف، دير الماء، دير كلش كلش كلش. هذيك يعني هذيك دير لها les piles برك وتخدم كلش بالازرار، يعني خدمة ما شاء الله ما شاء الله. وهنايا في الحمام داير جاكوزي، الطابق الاول مداير جاكوزي والطابق الثاني مداير حمام تركي، دوك نتعرفوا عليه مع بعض. معناه اللي يحب يدير سونا ولا ماساج ولا يجي في الجاكوزي يجي هنا في الطابق هذا، واللي يحب يدير حمام كاين فوق حمام تركي على اصوله. voilà هذا واش كاين في الطابق الاول. دوكا نزيدو نطلعوا مع بعض للطابق الثاني اللي قلت لكم فيه غرف النوم وتواليت ثاني. نكملوا باقي التفاصيل. شوفوا الله يبارك كيفاش مخدوم، شوفوا لي نوعية الحجارة، نوعية ال faïence. هذا ثاني راهو تاع l'Espagne، وكيما شفتوا معايا راهو مكمل حتى ال plafond. الحاجة المليحه انه مكملينه حتى ال plafond، يعني في التنظيف راح يجد يساعدكم بزاف، حاجة يعني فكرة مليحة. هادو هنايا الغرف. بالنسبة للغرف كل غرفة فيها climatiseur، شوفوا كيفاش مخدومة كل غرفة، مخدومة يعني خدمة يعني ما شاء الله، من الاناره من كلش. بالنسبة للنوافذ راهم double vitrage، يعني فيهم الزجاج المزدوج. شوفوا لي هنايا ال faïence كيما قلت لكم كامل حتى ال plafond. هذه راهي تاع l'Espagne نوعية رفيعة. هاو الباب تاع الدخلة. هذه هنا الغرفة الثانية. شوفوا هاي بلاصة ال climatiseur، كل غرفة فيها ال climatiseur تاعها. يعني ما شاء الله مباشرة تقدروا تجيو تسكنوا. قلت لكم ناهيك على المرافق، المرافق راهو كل شيء قدامك، كل شيء توالك، كل شيء ليك. هذه هنا ايضا غرفة فيها نافذة وبالكون. شوفوا الله يبارك ما شاء الله. قلت لكم اللي يحب يسكن يقدر يسكن مباشرة. هنا راكم تشوفوا معايا كاين 4 غرف كاملة، 4 غرف، وفي الاسفل صالة استقبال مطبخ. شوفوا هنا كاين dressing، وال dressing هذا كنت تفتحوه تجبدوه يتجبد تلقاو داخلو coffre، يعني راح امور مثلا تخبيو اموركم الخاصة، مدايرين مساحة لداخل، سما اللي يدخل هكذا تبان له خزانه، لكن داخل فيها كاين coffre. وهنا مدايرين تواليت طبعا للطابق هذا. كما راكم تشوفوا. وقلت لكم كاين حمام في الطابق الثالث، مش هنا في الطابق الثاني، اني غلطت قبيل. كاين حمام دوك نطلعو نشوفوه، نزيدو نطلعو مع بعض في الطابق الثالث والاخير. كاين هكذا style suite قبو. شوفوا الله يبارك. قلت لكم 74 بصح تحفة. هي في الاصل كي تطلعوا الفوق ما تبقاش 74، لا، لانه شتو الواجهة للخارج خارجين بها هكذا، من المهندس يزيد المساحة الفوق، يخرج بالبالكوات هكذا تولي مساحة اكثر، بالك مهم بالك 100 ولا تفوت. تراكش نخرجوا الفوق نولي يخرج البالكوات. هنا كي تطلعوا تلقاو toilettes بال marbre كامل كما راكم تشوفوا، ونلقاو الحمام اللي قلت لكم عليه. هذا حمام مغربي على أصوله، حمام تركي عفوا. هنايا شوفوا درجة الحرارة مرتفعة، ما تقدروش تتحملوا، يعني كي طلعت هنايا يعني حمام ماشي تحس روحك في منزل ولا تحس روحك في الحمام حقيقي. يعني الله يبارك روعة. voilà شوفوا لي هنايا هذيك الخدمة وهذيك ال finition، هذاك الاتقان، الله يبارك ما شاء الله. même هنا كاين بلاصة ال climatiseur، منا بالكون. قلت لكم المكان رانا توا الباطيمات تاع العبابسه من وراهم، ورا العمارات تاع العبابسه. وهنا كاين هكذا بالكون كبير، حوش كبير مخدوم كامل بالحجره، فيه تحبوا ديروا باربيكيو. كاين مكان هنا، هذه البلاصة هنا يخبيو فيها ال machine à laver، بلاصة تاع الغسالة، تحبوا هنا ديروا شوايه، يعني الله يبارك ما شاء الله. بالحجره الماء متوفر، يعني الله يبارك ما شاء الله. دوك نخليكم ارقام الهواتف في اسفل الشاشة، اللي حاب يجي يشوف الدار هذه مرحبا به، مرحبا بكم عندنا في المكتب تاعنا.